السلام عليكم ومرحبا بكم معايا من جديد على قناتي جميلة بريستيج. كنت وعدت الاخوات انني غنوريهم الطريقة ديال هذا الموديل هذا، وفي نفس الوقت غنوريكم الطريقة اللي هي الثانية اسهل. انا غنحطها لكم ان شاء الله في القفطان الابيض. الا كانوا الاخوات متابعيني راه شافوني كنت خدمت معاهم. اول حاجة انا راه برمت الصقلي، كان الاخوات عارفين كيفاش الطريقة باش يبرموا هاد الصقلي هذا، لان الطريقة ديالو غير الحرير. صراحة انا خدمت هذا الموديل وكملته كما كتشوفوا هنا. انا درت صف بالحرير ونقزت هاد الصف هذا ودرت هذا بالصم، لكن الصم ديال النحاسي اللي كنقولوا ليه النحاسي. اول حاجة انا غنحط الخدمة ديالي او نص الطوق ديالي على المرمى. voilà ها هي، حيت انا خدمته صراحة على المرمى بهاد الطريقة هذه. voilà نزيدو نزيرو المرمى اكثر واكثر الا بغينا من هاد ال vis هذا كما كتعرفوا. اول حاجة البنات voilà ها هي الخيط ديالي انا déjà مركباه، كنتمنى انه يكون واضح. ها نتوما انا غنهز من الوسط، كنحسب الوسط ديالي، كنجي كنهز فيه عين بهاد الطريقة هذه. voilà ها نتوما. اذا هاد العين هادي اللي انا هي اللي كندير بها، يعني ما محتاجاش ندير كما كنقولوا العقدة او هذا باش ما تجيناش عقده في البداية ديال الثوب، ديال عفوا ديال نص الطوق ديالنا ديال الكروشي. من بعد ما درتها ثاني حاجة ها نتوما شوفوا هذا هو الوسط. اذا انا غنشد هنا ها نتوما غنخرجها نيشان فين في هذا الراس هذا، ها هو voilà بهاد الطريقة. اذا انا درت الربع ديالي هو هذا، غادي نعاود هنا. يعني انا كندير لكم الطريقة اللي كنخدم بها والعملية والسريعه في نفس الوقت باش ما يتعطلش الموديل او هاد الطرزه هذه في يديك. ها انتم voilà شفتوها. اذا عاوتاني هنا شنو غندير، غنخرج للنص من هاد الجهة. نتمنى ان التصوير يكون واضح. voilà ها انتم كنخرج من هاد الجهة عاوتاني، ها هو. اذا انا شنو درت، اذا اعتبرت هذه كدائره وفرقتها على 4. اذا 1 2 3 ها 4 ديال ياك. اذا عاوتاني غنفرق الربعه، كل ربع غنفرقو على نص. voilà هنا من هاد الجهة غنخرج في هادي وغنرجع هنا، وهادي غتخرجني في هادي، وغنرجع عاوتاني هنا وهادي غتخرجني في هاد الجهة. voilà وغنرجع عاوتاني النقطة الاساسية والرئيسيه عندنا هي هادي، وغنخرج في هاد الجهة. وهنا ساليت، اذا وزعتها وساليت هنا. voilà بهاد الطريقة هادي. اذا هنا شنو انا ساليت، شنو غندير هنا، غنخرج البرا ديالتي من هاد الجهة، نحاول ما نخرجهاش في المكان اللي هو في هذيك النقطة الاساسية ديالهم. كنقلب دابا البرا، يعني هذا هو الطرز كما كنقولوه الطرز التركي، كنسميوه الدولار كذلك. voilà هانتوما دورت انا هنا، غنرجع لهادي البنات، هادي هي اللي غنرجع لها وغنهز هادي، وكنبقى غادا بهاد الطريقة. voilà كنهبطها لتحت، كنزير ونهبط بهاد الطريقة لتحت. اذا كنرجع لهادي ما قبل الاخيرة، هانتوما كنهز جوج، شوفوا هما راه جوج. voilà ومنين كنرجع لهاد الاخيرة، كنرجع فيها ونهز اللي حداها عاوتاني وندور. voilà هانا عاوتاني وكنهبط بضفري بحال هكا باش تجيني مزيره. عاوتاني نفس الشيء كنرجع. هاد الطرز هذا التركي خدمناه مرارا وتكرارا صراحة في الجلالب، في القمايص، كما كنقولوا هاد الدائرة هذه ديال الدولار كنسميوها الدولار. كنا كنخدموها بالدوائر، كنصايبوا دوائر صراحة وكنخدموها بهم. ها نتوما شوفوا انا هنا غنخرج نرجع للاخرى وندير اللي حداها. voilà وكنبقى غادا بهاد الطريقة هادي. نتمنى ان التصوير يكون واضح معكم. voilà نرجع عاوتاني، انا غنكمل هاد الدائرة كلها معكم عاوتاني هنا ورجع في هادي، وكنبقى غاده بهاد الطريقة هادي. وفي نفس الوقت راه المرمى كدور. كاينين الناس اللي تا كيخدموا، انتم غنرجع في هادي عفوا، حتى كيخدموها ويلصقوها في نص السوق ديالهم، عاد كيطرزوها. انا غنقول ماشي شرط، يعني عادي. انا بالنسبة ليا صراحة كتبقاي تدوري البياسه كلها، كتبقى تدور في يدك الضوفه الظهر. كلشي كيبقى يدور. اللهم من الاحسن ندورها هنا عاد باش نديرها في هذا في الثوب. Voilà، وكنبقى غاده بهاد الطريقة هذه. هانتوما راه الدرس كما قلت لكم، هذا راه الطرز التركي. هاد الدرس راه باين وواضح، غير حنا حطيناه في نص ديال الكروشي. نتمنى يكون واضح لكم. كنزيدو نعمرو حداش ما بغينا. ممكن انكم تخدموها بالصقلي الا كان الثوب فيه هاد الصقلي هذا doré argenté او هاد النحاسي. ممكن انكم كما درت انا هنا، خدمت وحده بالصم وحده خدمتها بالحرير، برمتو كذلك. كنرجع هانتوما هنا عاوتاني كنرجع. Voilà، هذه هي الطريقة ديالتنا. كنبقاو غاديين وكنخدموا، غاديين وكنخدموا حتى كنكملوا الرشمه كلها. Voilà، كنظن انني انا عمرت، وراها حيت كيجيو هاد الدولارات هادو غير صغيورين وكيجيو صراحة زوينين. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. هذه كفكرة وعدت بها البنات كما قلت، وهنا ان شاء الله حطيتها لكم. صافي، بهذه الطريقة هذه كنكون انا كما قلت كملت هاد الدورة كلها. من بعد البنات، هانا غادي ندور حتى للراس الفوقاني وما غنقطع لا خيط لا حتى شي حاجه. غادي نجي حتى لهاد البلاصة نكمل انا هاد الدورة كلها. Voilà، غنجي حتى لهاد البلاصة هادي اللي هي في العمود هذا. ها نتوما، اذا انا هنا صافي ساليت الدوران، راه ولا كيدخل ليا غير بزز. علاش؟ لان عمرات هذه كلها عمرات بهاد كما كنقولوا الدويدات او التعميره ديالها. فهنا انا هنا شوفوا، ها هي هنا انا ساليت. هنا غنخرج في المربع الثاني ديالي. Voilà، ها هو، وغنعاود نفس العمليه. ها النص، ها هو النص ديالي هو هذا. Voilà، هاد الطريقة كنمشي عاوتاني للجهة الاخرى وكنخرج النص ديالي عاوتاني هو هذا، وكنمشي عاوتاني كنخرج هنا ونمشي عاوتاني النص ديالي هو هذا. وهذه هي الطريقة الثانية او الزواقه الثانية اللي انا زوقت بها الموديل الابيض. انا غير درت هكا بلا ما عمرت. Voilà، بهذه الطريقه، وكنمشي عاوتاني هنا. هذه كما قلت هي الطريقة الثانية اللي انا عمرت بها الموديل الابيض، وخليته صراحة غير بحال هكا وتا هو جا جميل، لان في هذا ال doré هذا صراحة كيعطي لوينات زوينين. Voilà، بهذه الطريقه، وحبست صراحة هذاك الموديل الابيض. هذا خدمته بهذه الطريقه، والموديل الابيض خدمته بهذه الطريقة هذه، وبقيت غاده بهادو عمرتهم وكنقز وحده وكنعمر وحده. بغيت نرجع الدويدات كما قلت ديالي نعمر، نخدم معكم واحد شوية في هادي باش يبان لكم، يكون واضح لكم. Voilà، ها نتوما قلت كنهز هاد جوج، ها هما هزيت جوج، ها هما جوج. Voilà، كنرجع لهاد الاخيرة وكنهز عاوتاني اللي حداها. دائما كنهز وكنرجع للاخيره، كنرجع للاخيره وكنهز اللي حداها. Voilà، كنرجع للاخيره وكنهز اللي حداها. هذا هو درسنا اليوم. نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، ونكون كذلك وعدت، يعني كما كنقولوا كفيت ووفيت، وعدتكم وما خلفتش بالوعد. كنعتذر لانني تعطلت بالدرس صراحه، لان كان 2 اسابيع او اكثر 3 فاش طلبوني عليه الاخوات. وها هو الموديل، نتمنى انه يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش les j'aime وما تنساوش الاشتراك في القناة وتدعموني اكثر واكثر. واكيد غنطلب منكم الدعوات ديالكم بالتوفيق في هذا المجال هذا ليا وجميع الاخوات. وشكرا شكرا بزاف. وكذلك كنقول لكم ان شاء الله انتظروا الجديد والحصري. وكانت معكم جميلة على قناة جميلة بريستيج.